كي نهضروا على الربح اونلاين، كاين بزاف ناس اللي يعطيك معلومات كاذبه. اذا في هذا الفيديو راح نشارك معكم معلومات صحيحه وموثوقه على افضل المشاريع اللي تقدر تبدا بها على الانترنت كمبتدئ في عام 2025. في هذا الفيديو راح نحكي على ثلاثة business online. حتى لو ما عندكش مهارات وتحب تبدا حاجة اليوم وتنجح معك، هذه ال business راح تكون مناسبة ليك ولكل واحد ما عندوش خبره او مهارة. احد هذه النماذج انا جربته شخصيا وربحت منه اكثر من $300. الان هيا نروح مباشرة لل business الاول، ولكن كل ما نطلبوا منكم اذا حسيتوا رواحكم استمتعتوا بالفيديو وانتم تتفرجوا فيه، ديروا j'aime باش تحفزنا باش نقدم لكم الافضل، واي حاجة فيها اشكال خبروني في التعليقات. business model الاول امازون KDP. هذا هو اسهل business يقدر اي واحد يبدا فيه اليوم. خليني نروح للميكرو نوري لك هذا ال business امازون KDP، اللي هو ببساطة مكان وين تقدر تصمم كتب وتبيعها على امازون. ماشي لازم تكتب كتب كاملة باش تخدم، تقدر تصمم مخططات، يوميات، مذكرات فارغة، وانواع اخرى من الكتب وتبيعها على امازون KDP. نحط لك قائمة على الشاشة هنايا بافكار تقدر تبدع بها في تصميم كتب KDP، ومن بعد نوري لك امثلة حقيقية باش تفهم اكثر. نتمنى هذه القائمة تعطيك شوية افكار وتفتح لك مجال باش تفكر في انواع مختلفة من الكتب اللي تقدر تخدم عليها. ودوك نعطيك بعض الامثلة الحقيقية. مثال بسيط هو password log book، يعني سجل كلمات المرور، وين كل الصفحات مهيئة باش الناس يديروا فيها كلمات المرور تاعهم. مثال الثاني journal with blank pages، مجلة فارغة وين الناس يكتبوا ملاحظاتهم. ومن الحوايج اللي تعجبني بزاف word search book، كتب البحث عن الكلمات، يكون فيها العاب البحث عن الكلمات حسب موضوع معين وتقدر تبيعها على امازون. الشيء الذي نحبه في هذا ال business model هو انك تصمم غير الغلاف تاع الكتاب امامي والخلفي، ومن بعد ترفعه على امازون، وعندما يشريه شخص ما امازون هي تطبع الكتاب وتبعته للعامل، ما تحتاج تطبع والو وما تهتمش حتى بخدمة العملاء، امازون تتكلف بكلش. نروح مباشرة للميكرو نوري لك مثال حقيقي على هذا ال business. اذا كتبت في امازون word search books اللي كنت نوري لك فيهم قبل شوي، راح تبان لك هذه النتائج. كي تضغط على واحد من الكتب هذه، الشخص اللي راه يبيع هذا الكتب صمم الغلاف الامامي والغلاف الخلفي فقط، وفي الكتاب هذا تشوف غير الغلاف الامامي والخلفي فقط. هذا الكتاب فيه 131 صفحة، وكي يشريه واحد امازون هي تطبعه وتبعثه ليه، والعميل توصلوا حاجة كما هذه، كما هذا ال PDF. لهذا يا صديقي انت كمبتدئ اذا تعلمت كيفاش تصمم هذا الاغلفه وتخدموا المحتوى الداخل تاع الكتاب، تقدروا تخلقوا بزاف افكار جديدة باش تصنعوا كتب بالبحث عن كلمات او اي نوع اخر من المجالات اللي تحب تخدمه، ومن بعد ترفعوه مباشرة على امازون. الان صدقني قليل business model كما هذا تقدر تبدا به بمخاطره منخفضة تماما، ما تحتاجش تصرف مال على الاعلانات او التسويق، وتقدر تبدا تربح اموال من الشهر الاول. اذا حبيت تبدا مع امازون KDP وانت ما تقدرش ولا ما عندكش تصميم هذو الكتب، انا راني مجهز لك اكثر من 400 كتاب وقالب امازون KDP تقدر تبدا بهم الان ويبقاو معاك مدى الحياة. اذا راك مهتم اكثر تواصل معنا على الواتساب. نكون صريح معاك، كنت داير عرض على 10 مليون منتج رقمي، ربما راك شفته في الفيديوهات السابقة في القناة انه لازم تديها هذه الحزمة 10 مليون باش تدي الاشياء الاخرى معاها، لكن قلت في نفسي نساعد خوتي اكثر. الان تقدروا تشريوا كل حاجة وحدها، يعني ما كيش مجبر تدي 10 مليون منتج رقمي باش تدي الاخرين، تقدر تدي هذه الكتب والقوالب امازون KDP وحدها فقط. تواصل معي في الواتساب. روحوا لل business model الثاني print on demand. هذا كذلك ننصح به بزاف. هذا ال business model اصعب شوي من امازون KDP، بصح مازال محسوب من بين الاعمال السهلة اللي تقدر تبدا بها بلا خبره او مهارة. هذا ال business اسمه print on demand او الطباعة عند الطلب. اذا عمرك ما سمعت عليه، هو يشبه بزاف امازون KDP. بدل ما تصمم كتب تصمم تيشيرتات. هذا ال business model اثبت مرارا وتكرارا انه ناجح. نعطيك مثال حقيقي، نروحوا للميكرو بسرعة نوري لك مثال حقيقي. نرجعوا لامازون مرة اخرى. امازون راح نلقاوها اكبر سوق تاع الطباعة عند الطلب، بصح كاين بزاف اسواق اخرى تقدر تبيع فيها نفس الخدمة. اذا كتبت funny fishing shirt كمثال بسيط، ممكن تكتب اي شيء، راح تطلع لك بزاف تيشيرتات برسومات مضحك. كي تنزل تحت شوية راح تلاحظ بزاف من هذه التيشيرتات، كما هذا التيشيرت اسود ولا موديلات اخرى يشبهوا لبعضهم. كامل هذا يستخدم بالطباعه عند الطلب print on demand. كي نضغطوا على واحدة من هذه التيشيرتات تماما كما امازون KDP، الشخص اللي رفع هذا القميص او التيشيرت فقط رفع التصميم تاعو على القميص والباقي كامل ديرو امازون. كي واحد يطلب التيشيرت امازون تطبعه وتبعثه للعميل وتتكلف بخدمة العملاء بلا ما تتعب نفسك، انت ما عليك الا التصميم فقط. الان كاين شوية نقاط مهمة لازم تعرفها على print on demand. اول حاجة يشبه بزاف امازون KDP، بصح الفرق الكبير هو انه باش تولي بائع في امازون print on demand لازم تقدم طلب باش يقبلوك. اذا رحت لجوجل وكتبت امازون merch on demand راح يوصلك لصفحة التسجيل وين تقدر تسجل باش تولي بائع. تضغط على زر التسجيل، غير تضغط عليه راح يدخلك لصفحة التسجيل. من بعد تسجل وتعمر معلوماتك كلها. ومن بعد تستنى 14 يوم باش يردوا عليك امازون يشوفوا اذا قبلوك ولا لا. الخبر المفرح انه بينما تستنى رد امازون كاين اسواق كبيرة اخرى للطباعة عند الطلب، تقدر تبدا بهم فورا بلا ما تحتاج تدفع طلب. نعطيك من بينهم Redbubble، Zazzle و TeePublic. اذا حبيتوا نحكي على هذا ال business بالتفصيل في الفيديو الخاص خليوا لي تعليق وانا نكون سعيد بعمل هذا الفيديو لكم باش تستفادوا، وكذلك ال business الاول. وايضا اذا حبيت تبدا تخدم في print on demand وما عندكش خبره في التصميم كما هذه التيشيرتات، انا راني مجهز لك اكثر من 2500 تصميم تقدر تبدا بهم الان ويبقاو معاك مدى الحياة. اذا راك مهتم اكثر الرابط تلقاه في الوصف. الملف فيه اكثر من 10 مليون منتج رقمي من بينهم اكثر من 2500 تصميم للتيشيرتات، كذلك راح تستفاد من 10 مليون منتج رقمي الباقية الاخرى في تصميماتك. لا تفوت الفرصة عليك، الرابط في الوصف. وقبل ما نروح لل business model الثالث حاب نقول لكم نتمنى تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو. اذا عجبكم لحد الان ما تنساوش ديروا اعجاب وخليوا لي تعليق اذا عجبكم الفيديو، واذا عندكم اي اسئلة كذلك خليها في التعليقات. okay نروح لل business model الثالث. هذا ال business ماشي سهل وماشي واعر، يقدر اي واحد يبدا فيه اليوم. template Notion، تصميم قوالب Notion، ماهوش صعيب اذا تعرف الاساسيات تاع الاداة Notion. هو تصميم وبيع template Notion. ممكن تكون سمعت على Notion اللي هو تطبيق لتنظيم المهام والمشاريع، وتقدر تصمم قوالب جاهزة وتبيعها بسهولة. ماشي لازم تكون خبير في التصميم باش تخدم به، تقدر تصمم قوالب بسيطة كما مخططات يومية لتنظيم الوقت او ادوات تتبع الاهداف والمشاريع او غيرها، وتبيع هذه القوالب على منصات كيما Gumroad او Etsy او غيرها. بصح يقدر ياخذ شوية وقت على حسب التفاصيل والابداع اللي تحب تضيفه. Notion عنده واجهه سهلة وواضحة، وتقدر تلقى بزاف دروس مجانية في اليوتيوب ولا كورسات مجانية باش تتعلموا بسهولة. بالنسبة للوقت، اذا كان التصميم بسيط كما قائمة مهام ولا مخطط اسبوعي يقدر ياخذ منك من نص ساعة حتى ساعة او اكثر. اما اذا كنت حاب تدير حاجة معقدة فيها قواعد بيانات بزاف تقدر تحتاج من ساعات حتى نهار كامل حتى توصل اسبوع. باش تربح الوقت تقدر تبدا من قوالب جاهزة وتعدل عليها بلا ما تبني من الصفر، وخطط مليح قبل ما تبدا. نروحوا للميكرو بسرعة نوريلك مثال حقيقي. ندخل الموقع Etsy او Gumroad، نكتبوا في البحث template Notion، تلقى بزاف اللي يبيعوا قوالب Notion. تدخلوا في كاش واحد، تدخلوا مثلا في هذا، تدخلوا لهذا القالب مثلا، هذا مخطط Notion يبيع فيه 9.97 دولار، ثلاثة راهم شراو خلال 24 ساعة، يعني راهو مطلوب هذا المنتج. وشوف ال review 11490 review، يعني ينباع كل يوم مثل هذا. تقدر تصنع واحد كيما هذا وتقدر تبدا به وتحقق ارباح هائلة وتبيعه لا Etsy ولا Gumroad. دوكا اذا حبيت تبدا تخدم في قوالب Notion وما عندكش خبره في التصميم ولا ما عندكش وقت باش تصمم قالب، انا جبت لكم اكثر من 100 قالب تقدر تبدا بها اليوم ويبقى معاك مدى الحياة. اذا راك مهتم اكثر تواصل معنا في الواتساب. وايضا اذا حبيت ايقونات وصور جاهزة تستخدمهم في قوالب Notion، يوجد اكثر من 10 مليون منتج تقدر تستعملهم، تلقى رابط المنتجات 10 مليون في الوصف. وكالعادة نتمنى تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو. اذا عجبكم ما تنساوش ديروا like واشتراك في القناة، واذا عندكم اي اسئلة على هذه ال business قولوا لي في التعليقات. وهذا كل شيء اليوم، نشوفكم في فيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.